كادر زرزور رحب بكم. كابتن راعي، السلام عليكم. الله حيو، هلا. شلونك؟ خالي. حبيبي. الله يعزك ويسلمك. سولف لنا. عيني، هذا كتف على اربع اشكال تمن ومع دجاج عراقي ذبح يوم بيومه، واربع اشكال مرق وياه، يجي كل صينيه. زين عيني، هاي شوفت عينك، يدللون هسه مرة علينا، جاي ندللهم هسه مره. لحم طبعا عراقي، هاي الدجاج كله عراقي، اللحم باع شلون يفتت، هذا اللحم عراقي، باع شلون اللحمة شلون تتفتت. زين، وشوفوا بالفرن، هاي طلبية لاحد الزبائن، زين. عاشت ايدك. لاحد الزبائن، هسه راح تطلع. والشيش مال الكباب شو يجي وياه سفري؟ يعني هذا الشيش الكباب السفري تحدثنا عنه قبل، وزنه 250 غرام، طماطة شوي، بصل شوي، زلاطه، مقبلات، soup، الخبز العروق. هاي التشكيلة كلها تجي وياه؟ اي نعم. خبز عروق ايش قد؟ خبز. هاي خبزة؟ خبز عروق، اي نعم، هاي خبز عروق يجي وياه. وخبز حار وبيبسي يجي وياه مجاني، بيبسي او لبن حسب رغبة الزبون، راد بيبسي راد، هذا مجاني. خبزتين تطلع وياه. قرصتين خبز. وهذا يتسلفن ونحط الخبز العروق والخبز الحار. هاي مقبلات، ال soup، الزلاطة، البيبسي، دستر السفري، ويتقدم للزبون. عاشت ايدك كابتن راعي. ويدك حبيبي استاذ، شرفتنا قلبي، اهلا وسهلا. يعني وفرنا لكم اليوم دولمه العراقية الفاخرة الاصيلة مع ثمان انواع مقبلات، مع soup، مع زلاطه، مع لبن مجاني، بيبسي مجاني. وهاي شوفت عندكم، راح نفلشها الدولمه بالباقله والبصل والبيتنجان والشجر، يعني الدولمه العراقية الفاخرة. تشرفونا وتنورونا باي وقت. سعرها 17,000 دينار.